السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنعتذروا لكم مشاهدينا الكرام على هاد الايام مابقيناش كنلوحوا السلسلات ديالنا ديال اليوم الاثنين والثلاثاء او الاربعاء او الخميس والجمعة لظروف خاصة. ان شاء الله انطلاقا من الاسبوع المقبل غادي نستأنفوا الامر عاوتاني وغادي نرجعوا للحلقات ديالنا. غير واحد استشاره في هذه الحلقة على حلقة اليوم السبت، فبعض المشاهدين وبعض الاصدقاء ديالي ناقشنا واحد الموضوع اننا نولي نديرو حلقة يوم السبت على الصحة الجنسية. فكنتمنى ان اللي يعجبو هذا الموضوع نتطرقوا ليه، لانه كيتعتبر طابو من طابوهات القليل كيتكلم في هذه الامور هذه وفي الصحة الجنسية، ومهمة بزاف على الناس اللي مقبلين على الزواج والانسان اللي عنده نقص في الوعي ديال الثقافة الجنسية. فاضطررنا اننا نديرو حلقة يوم السبت، كل يوم السبت ندوي على هذه الامور. فاللي كانت الامور بحال غنديرو استشاره دابا، بان اللي بغاو المشاهدين هذا الموضوع هذا نطرقوا ليه كل يوم، فيكتبوا لنا في التعليقات يخبرونا او في الهاتف باش نشوفوا اننا ابتداء من الاسبوع المقبل نطرقوا لهذه المواضيع ان شاء الله لتعم الفائدة بعد البحث ديالنا الطويل في هذه المواضيع هذه والثقافة اللي كنا خدناها من الجامعة، فبغينا نتقاسموها معكم. كنتمنوا انكم كلشي يعطينا الصوت ديالو ويعطينا التعليق ديالو باش نعرفوا الناس اللي كيهمهم هذا الامر هذا ونبحثوا فيه بشكل معمق ونعطيكم معلومات قيمة وجيده في هذه المواضيع ديال الصحة الجنسية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.